انت كتخوي الحليبه في الطنجره. احنا نعم مولاي غادي نديرو الايس كريم. هذاك اللي كيغوت غيدير هو ايس كريم، كضربو كتسكريم. غير كتشوفو ماشي كاع، غير كتحل الفريكو. ايس كريم. ايس كريم. اشدو هذا دابا، هذا هو اللي غادي نديرو فيه القالب تاع الايس كريم. يلا ولا لا ديرو في ديال ال dentifrice احسن. سير ديال ال dentifrice، خويا البوماده ديال ال dentifrice ودير فيها الايس كريم. دابا اش من ايس كريم يخرج، من فصاله غتخرج الايس كريم من هذا؟ الله يرحم لكم وليدي. وشحال من واحد يدير بعدا؟ ما فهمتش انا، ما فهمتش انايا. فهمتيني هاد الفيديو زاد هذا جاني فيه جوج، هو قاطع 70 عاود وغيدير، عاود وغيدير واحد واقيلا في وسط من هذا. المهم انا كنتنبأ بهذا الشيء هذا وانا عارف هو ديما كيغفلنا. غيدير جوج. فهم القالب اللي غنعملو دابا اش غيدير؟ ها هي هاد الفيديو زاد. كيدير لا ما باقيش فهمت كي غيدير، كي غيدير. خصو يفرقو، خصو يقطع داك. انا كنت قلت يقطع الوسط وغادي ينقص ويدير جوج زعما هكا يحطهم بالقاع الفوق. وراه هذا ولا هذا ولا هذا ال coffrage l'échafaudage هذا راه خصو يدير ليه بحال هكا الا بغى يفرقو. اش كتكتب كاع ال coffrage؟ اش بغى يدير؟ انا نقول لكم ها مراحل تكون الايس كريم. ايس كريم، ايس كريم، ايس كريم. ها الخدمة اللي غيدير لكم زوز باش تصاوبوا ايس كريم. ها غيدير لي بحال هكا ال coffrage. هما العواد راه صاوبهم، هما راه كاينين. غادي ندير لهم الايس كريم بحال هكا، غيقاد لك ال coffrage مزيان وغادي يخوي داك الشيء لداخل. هذه الطريقة الوحيدة باش ممكن يصاوب الايس كريم. راه دار فيها فرينه، راه دار فيها فرينه la fonte نيت هذيك هكا غيدير ليها. والله الا انا شاك فيه غيخسر ليها coffrage، يزيد كاوكاو في بلاصة الكياس. والله الا متاكد، انا كنشم ريحه ال coffrage جاية والله. بحال ما هكا هذه غنحشيو فيها العواد هنايا. هاش قلت لك؟ حشيو فيها العواد. هاش قلت لك؟ واو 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 هاكا غيدير البواطه بوا الكلب. ها باش تعرفوا baby food homemade. ما عرفتش علاش تخيلت اخر عرفتي Bugs Bunny فاش كيكون هكا هكا غيعب هكا بالعواد وغيلوح لهم كره يلعبوا لداخل. مال Bugs Bunny؟ Bugs Bunny فاش كيكون مع واحد الساحر وكيبدا الساحر كيحشي المواس في واحد البرميل. واقيلا عقلت، ولكن ماشي شي image لاصقه مزيان. باش غنساليو داكشي غنرجعو يما لهنايا، غنجيو لعند مولاي لهنا وغنبداو تنحفرو، تنديرو مثلا واحد الصبع ديال الايس كريم وتنحفرو ليما خوتي. وتدير تقوى، كتحسب ليه عاوتاني واحد الصبع واحد السنتيم وتدير ليه تقوى. راه في هذا الحال اللي دار ماشي صبع السنتيم، راه جوج صبعان في كل ايس كريم، حيت باس التقبه اللي فيها العود. خدم عقلك وغتفهمني. فهمتك. ها انت الايس كريم نعم مولاي تحشر بحال ما هكا، بحال ما هكا عشيري. ها هذا هي حنا الدراري دينا الاصدقاء هاد العين غيقطعهم بالموس في الاخر. وييه واش يلا فهمتي؟ genius والله. ولكن دابا سمعني انا، سمعني يلا. Genius genius. You don't have the right to criticize No. A smart human like him. You are not you are unable. ودابا هذوك الحلات حيت كثر الحلات ولا بد ما كيتويكنا داك البلاستيك اللي كيكون للاخر مغلف القرعة تاع الحليب. ce qui fait عشيري واش غادي يكونوا كاملهم airtight، ما غاديش تكب منهم الحليب فاش يدخلوا الثلاجة ولا لا؟ خاصو فاش يخوي يدعزعها كيف ما كيديروا في ال coffrage. غيخدم بنفس الخدمة ديال ال coffrage. ال coffrage ملي كتقاد ال coffrage ديال العود ولا وكتخوي فيه السيمه، شنو كدير؟ كتخوي فيها، كدير واحد الماكينة كتفيبري باش يطلعوا les bulles. هذيك ديال les bulles بوحدها. دابا دير فيها واحد الماكينة حزام شك ويطلع لك les bulles الفوق باش يبقى داكشي tight like. دابا brother داكشي اللي في الجناب، هذوك العواد اللي في الجناب تقابي بزاف. واش الا حطات تجمد هكا واقفة ما غاديش يخرج منها الحليب وهي سخونة؟ الا حطات تجمد هكا واش ما يخرجش منها الحليب؟ ما تفيضش. ما لا، من البلايص فين كاينين العواد ما غاديش يكون تما زعما. لا غادي يسد بوها الكلب داك. علاش هو خلى ديك العب ما حلاش ما قطعهاش، غيسدها وغيسكوتشي كلشي وغيتكيها بالجهة الاخرى. حيت انا فكرت يتكيها بالجنب، ولكن تكيها بالجنب راه محلول. لا غيسد الفم وغيدير لي سكوتش ديالو. ما عرفتش اخويا، انا ما عرفتش اخويا، انا ما عرفتش اخويا اش كتصب علينا اخويا، ما عرفتش. حنا نشوفوا باش يدخلها للفريق واش غادي يكون الجنب ديالها خارج من. اش قلت لك غيسد عليه والله غيدير شي مصيبة، غيدير شي مصيبة. وهو الا خرجوا ليه دوك التحتانيين غيخرج منهم الحليب. داكشي فاش فكرت. غنعملو ليه هنا à part. دابا شنو غادي نديرو؟ كان عليه ما يحلهاش من الفوق ويخلي واحد الثقبه خاوية من هادوك ويعمر منها الحليب بالدواز. كاين هادشي انت كان عليه يتقب جوج تقابي في الاول يخويها ياك. يتقابل جوج تقابي من هادوك نيت من هاد الجنب هذا ويخويها ويعمر عاد يخشي العواد. True، ديك الساعات غادي تخرج ليه كاملة compressée ومن جوج جواي قاصحه. وحيت اصلا تكون متكي على الجهة اللي غيعمروا. ولكن trust the process كما قال لك كوازاكي، trust the process broski، راه don't forget who you are watching، it's زوز vlog مع الدادر. غنشعلوا العافية على هذا الحليب هذا، كتشعل عليه واحد العافية مهيله، فهمتيني؟ اشنو تدير هنا في ال départ؟ تدير راه قال لك زايد ال flan، راه غيولي داكشي خاطر ما يخرجش من الجناب. حنا ال flan ديال الشكلاط. هذه قال الهضرة هذه ما عمره ما قاد ال flan. خليه يهضر، هو راه كيصحابوا ال flan كيخلقوا الله في الثلاجه. خليه هذا اللي يهضر، خليه يعبر على راسو، خليه. راه شحال واحد كيسحابوا البيض كيتبيض مسلوق. بنادم راه هبيله صاحبي، عيش عيش. الشكلاط انا كتلو على مولاي الشكليطات وكتشكل ليا داكشي الشكلاط. أوه. بعد ما تنخلطوه flan تدير السكر، من بعد كدير هاد السنيده ديال ال vanille، هادي سنيده من السما، واحد المذاق شكال. هي قالت واحد الهضرة الا كانت بالمعقول اخويا ما يمكنش. هي قالت لك راه غيدير حتى ال force، غيدير ال force. ولا هو الدقيق اللي في المعلقة راه دقيقة صاحبي، علاش كتسحابك انت يا غبرة؟ يا مذاق بحال ديال الحلوة. والدقيقة صاك مايزينا. Oh my God، الدقيقة chérie ال banane. ال force قال لك. هي كتخلط هاد السنيدات. لا قال مايزينا، هو نشا قالها، ما قالهاش، قال دقيق. دابا غادي نزيدو الاصدقاء عليه شوية ديال الطحين. اش قلت؟ الطحين ال force. ال force ال force اي الفينو، فهمتيني؟ الطحين ال force وانت تتخلط باش ما يوليش عجينه، باش يولي خنونه. يولوا فيه الكرز. خويا سول، هو سول ChatGPT، هادشي اللي عطاه خويا، هادشي اللي عطاه. المهم تنستمروا في الخليط حتى تيبدا داكشي كيعقد. دابا غادي نضيفو الشوكولاط، غنضيفو le chocolat. واش منك الشوكولاط هذا؟ راه خاصك تذوبو بعدا مع الزبدة في حمام مريم، عاد تلوحو هنايا، راه غيبقى ليه، غيبقى يلقى لداخل، غيلقى فيه لداخل طرف. شوية بشوية واحد 6 ديال الشوكولاطات. وانت وليدي ها هو داكشي نعم مولاي، اش ماشي طالع يا تا الشوكولاط، ها هو يا تا الشوكولاط. هادشي كيصدق غير زوز الدراري. بحال ما كيصايبوا الشركات ديال الايس كريم، فهمتيني؟ بحال ما هو هادشي اللي حقق. انت كتمشي تشري سكيمو واحد كتشريه ما نعرف بشي 100 ريال ديال الشوكولاطه، انت صايبوها في الدار صايب 10 صاحبي. غادي نطفيو عليه العافية، نخليوه يبرد واحد شوية ونخويو عليه دانيط. دانيط هو اللي غادي يجمعو، غيولي ليه بحال فين بحال العجينة غيولي صافي ياك. المهم بعد ما برد واحد شوية، واحد شوية غنزيدو ليها الدانيط هذا، دير بحال ما هكا وتتخلط داكشي، كتخلطو ويوزع ويوزع ويوزع. ناري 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 ناري، درا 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 درا. صافي غنشدو هاد اللعيبة هادي ياك عشيري، غنجيبوها هنايا باش غنكفحو فيها الخليط وغادي نديروه في الفريكو نيشان. بسم الله. ما غاديش يخرج بهداك الشيء ثقيل بزاف الفرينة. المهم هذا هو الايس كريم ديالنا. غير هو راه شي راه هو بغى يخرج ولكن خنقو. لا صراحة شنو ناقص هاد la glace، كان عليه يزيد معاه الفريت، راه غدا هذا. راه les crêpes هذوك اصاحبي يكون خلاها فوق البوطه كلها خبزه. بانكيك جامد. راه بانكيك هذاك راه خرب. زيد عليه بيضة وحده صافي تنفخ داك الشيء. مرونة شوية الوقت. ونغطيوه بابا بشي ميكا ونحشيوه في الثلاجة. الشي على اخويا صعيب هاد السيد. خصنا نكاليو كلشي في الثلاجة بالميكات باش ما يتزعزعش صافي. ايوا نخليو داكشي يجمد، تيجمد ونقضيو ليه الغرض نكملو ليه. انا دابا اصدقاء غندخل نحيد الشعر ديالي. في بلاصة la glace ما تلقى فيه les pépites de chocolat، كتلقى فيه les pépites de farine. والله كتلقى فيه عضيضات ديال الخبز. ديال الخبز. ها كتلحس وكتلقى طريف ديال الخبز كتاكلو في الطريق وكتكمل الحيس. الله خبيز. هذاك الشيء اللي كيدير الاغلبية راه كيلحس باش ياكل خبيز. شحال من واحد داير طريق الطرف ديال الخبز وخدام كيلحسها، خلينا ساكتين راه غنبداو نضربوا في عباد الله بو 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 بو. ما نبداو نحسوا. الجبهات. ما ديرش طرف، ما ديرش السبه، ما ديرش السبه طرف ديال الخبز وتلحس، وما ديرش السبه طرف ديال الخبز وزبده العز. اسمع حسانه صيفية. OK دابا تخيل انت يا واحد، تخيل دابا تكون كتصاوب la glace و meanwhile غتمشي تصلح. processus ديال الطياب ديال توجد la glace عباتي بزاف. رن هذا من بعد نشوفو سكيمو. let's go نحسنو اصدقائي، let's go. يصلح. المرادي. الله يلا اصدقاء نحيدو حوايجنا، نحيدو حيد حوايج، نحيدو الشعر. هيا بسم الله. يا زوز عنده شي OnlyFans خاصنا نطيحو عليه. كاين 1 2 3. كيعجبني كي ما كيرحمش راسو هاك. عرفتي شنو كيتلاح الماء. عرفتي اش كيدير التصلاح صافي taper taper fade. واش جرح راسو؟ ما عرفتش اخويا، كلشي ممكن في هذه الحياة. صافي مشى اصدقاء الشحال. المهم تيبان لي الاصدقاء بعد ما ديال الحسانه كنت دايرة واحد الوقيته بالثمن، انا كنت داير الحسانه بالثمن. عاوز الزلوق ضرب جوج ضربات المكاين. هو طلع فابور في الدار. المولات شنو هادي؟ مولات البربوش، مولات البريوات، تكولات. غادي نسالي هادشي هذا غنخرج نتريني على برا، نخرج نضرب واحد الجريه، نخرج نضرب واحد 2 ديال الكيلومتر ولا واحد 3 ديال الكيلومتر ونجي. جيني ضروري. ودابا عاد كتحس بالصيف. صيف الصيف اللي فات الاصدقاء كان عندي الشعر. واو rave man. بانكزوز. والله الا دير الريفات. هاد الحسانه هادي راه كيسابت بنادم، راه ويلا فين وصل في عقله باش يدير هاد الحسانه هادي ديال الموسم المشاوشه. راه غالية هاد الحسانه، شحال كيدير لها الحلاق هادي؟ تحسبها بالثمن عشير. نقول لكم اللي كاين ال rockstar. كان عندي واحد الشعر كبير الصيف اللي فات. طيب شي هاد الصيف هذا ندوزو قرع، فهمتيني؟ كل صيف في شكل، صيف عندي الشعر وصيف قرع. تيدز. وسمعت التقطيعه ديال المقص تبارك الله، الشعر الزغبه زوينة، واكله غل المنفعة، ما كتاكلش الزبل. سمعت الزغبه كي كدوي كخش كخش كخش. شو حنا اللي بقينا عاطينا لداك الشيء زعما اللوكس في الماكلة ديال مقوده عليهم، كل بزاف ديال التخربيق. الزغبه كتضربها كتسمع ها ما فيها حتى جهد، ها خاوية. اسمع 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 scratch كخاش كخاش اولدي. شيبس عنده نايض ليه في راسو. يا سلام دخل عليها نويضي. حاجة اخر حاجة كتشوف قبل ما يضربك الهبيل بحجره. الراس خاوي صافي. قال لك فريدي ميركوري الولد امي فاطمة السلاوي. عطية الشاط ما كاري. ام ستريس قال لك. انا كنلبس هذا الكفوط هذا فهمتيني باش كنتريني مزيان وتنحيد الدهون وداك الشيء، فهمتيني؟ هاد الدهون تنحيد باباهم باش بالكبوط.